مرحبا أصدقائي، بدي أخبركم إن الفيديو كتير ممتع، ما كملوا الفيديو للآخر، لكن لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر اللايك. فيديو ممتع لكم، يلا للفيديو. مرحبا أصدقاء، راح أورجيكم شيء. الحين عندي كونت على روبلوكس، بدي راح يكون خاص بالمتابعين وأنا راح أساعدهم فيه. أول شيء راح أضيف نفسي للصداقة. يا أصدقاء أضفت صديق، لا مو هذا، أنا مو هذا النوب، لا أخطأت هنا. أول شيء هذا، أوكي بسرعة. اللي ما يعرف أصدقاء راح أزيد اسمي. والحين عندكم شخصية سيئة راح أجدها لكم وأعود. أنا هنا يا أصدقاء كيف تشوفوا، لكن الحين الكونت بده يكون سيء، ما في شيء. أول شيء راح ندخل له هي بلوك فلوس، نطلع له ليفلات تقريبا، وتقريبا الليفل 20. بعد ادخل لي سي ابرينوت، بعد لي باركورات، اخذ باجات. اوكي نلعب MM2، فهمتني يا اصدقاء؟ اوكي راح ندخل بلوك فلوت ونعود لكم. اوكي ودخلنا يا اصدقاء، يا مرحبا. ليفل 1، ولكن انا الحقيقة بالشغل عالم اول، خصوصا الاغنية اللي بيه. تسمعون الاغنية؟ هاي عولي لنا احد لكم بعد ما اصل الجنجل، وبعد ما اصل الجنجل راح اكمل لكم. كيف تشوفوا اصدقاء، احنا هنا من الليفل 10 الحين من هذا المكان سيء. اوكي راح الشيء هذا راح احتاجه قليلا، كاتانا جيد. اوكي بعد عني، شو ما عندك كاتانا؟ بدك شو بدك يا احمد؟ راح احتاج في قتل بوس يا اصدقاء. اول شي راح ازيد هنا في الميلي 10، 12. اوكي وفي الديفنس 12 و5 في الاي بي. حينما يأتينا فاكهة راح الحين راح نذهب. لا ليش ما يعمل؟ عمل يا صديقي، اعمل. اوكي عمل، راح نعمل لكم الحين تصوير. يلا هنا يلا نوصل بعيد. نتمنى نوصل ذاك الجنجل. كيف تشوفه؟ لا ليش أنا غبي؟ كنت بدي أقفز من هنا. تبين علي إني عندي فاكهة أو إني في عالم ثالث. لازم أعمل شو ذاك؟ وصلنا يا أصدقاء، الحين وصلنا وندخل للجنجل ونبدأ الليفل، نوصل للليفل 10 وتبقوا معنا حتى ننهي الليفلات في بلوكس. نوصل للليفل 20 ونعود لك، نوصل لقتل بوس ونعود لكم. اوكي يا اصدقائي، عندي الصوت. اوكي كان عندي الصوت فاشل، الحين بقول لكم وصلنا للليفل 20 وانتهينا من بلوك صوت. اتمنى صاحب هذا اسمه الحساب يطلع الليفل كثير ويلتقي. راح أعطيك نصيحة يا صاحب الحساب، إذا وجدتني ألعب. في Blox Fruits أو أي لعبة، أي لعبة وجتني ألعب ارسل لي وراح أدخل معك وأصور معاك شورت، ما تخاف. okay، لكن أنا أعرف من هو صاحب الحساب، okay، وأنا أعرف من اللي راح أعطيه له. okay، الحين راح ندخل ال Sea of Rhinos ونسرق أشياء نادرة ونطلع شو اسمه rebirth الأول ونعود لكم. لا، ما راح ندخل ال Sea of Rhinos يا أصدقاء. شو هذا؟ ايش هذا السيء يا أصدقاء؟ احنا بعد عدنا يا أصدقاء، ونحن بدنا نشتري انه لا لا جبت please. الله يرحم ابوك، الله يرحم ابوك، الله يرحم ابوك، حرام عليك والله. okay، وين الشجرة اللي تكون هنا عند الراس او وينها؟ نوبيني راح نشتري. Noobini Pizza Nini. عنده secret، راح اسرق واحد. لا لا، بدي اسرق واحد، بدي ادخل فقط، بدي ادخل فقط. راح ادخل واحد. Please, my president. okay، بدي فقط secret. الله يرحم ابوك يا أخي. secret، حرام عليك، راح اعذبك. okay يا اصدقاء، ما راح استطيع ان افوز بهذا، راح اختفي هنا. عندما كنت على في Avocadini Nobini. قديم كنت اختفي هنا. خرجت، لا لا، خرجت هنا. respawn. Okay، ما كنت اظن انه ذاك. What the heck، شو ده يا هذا؟ انا بدي ده. لا والله، لا والله، راح اخذ سكرتير البنت. أو والله ما فهمت شو اخذ سكرتير البنت او هاد او هاد. لا، خرج. كنت اتامل فقط في، لا والله حرام، حرام عليك. Okay، نشوف هنا. Okay، ما هو موجود هنا شيء. اول شيء اصدقاء نوصل وين ناخذ من صد بيتنا. اغلقنا يا اصدقاء، ننتظر احد نادرة او ايش. Okay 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 okay. Noobini Okay. Pizza Nini. Los Orcalitos. Los Orcalitos. بدي ده، بدي ده، والله حرام ادارتي. بسرعة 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 بسرعة. Cappuccino Assassino. وضعتها وضعتها دورها. Okay، قولي ما راح احتاج. Liri li lari la. Wow، احتاج 7 مليون. وجوني لا، كنت راح اصل بعد مدة، لكن يا اصدقاء. Okay، بدي ذاك، بدي هذا، بدي هذا، بدي هذا. Gangster بدي هذا. Futera. ده gangster. تعال، gangster Futera خاص بي وليس بي. بدي تقولي ما تقولي شيء. وينها؟ ما راح تيجي. لا، ليش تقولي ميو؟ بل نسيت على اسمها. تسرقني، ارميك من الشباك. Okay، جيد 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 جدا. Okay. Chimpanzini Bananini. هاي. Flori Flora. جات. Trippi Troppi. Okay، راح افعل rebirth. صح، بدي احيدك من server مباشرة. Trippi Troppi. لا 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 لا، زر احمر، ابعد عني. Trippi Troppi. لا لا لا، في توبي خاص فيه تاخذوا ارميك، ما حبابك. عندي لطيف. ابعد عن تريبي تروبي خاص. Trippi troppi. راح ابعد عن، كيف تشوفوا يا اصدقاء وصلت هنا. Nubini راح Pizzanini. اعطيه لاحد هنا، بدي اعطيه لاحد، بعدين راح افعل هاك. لا، ما راح اعطيه لاحد، هذا خاص بكم وليس بي. اذا كأمانة راح اخذه 5000. اوكي، انا حقيقة بدي اسرق ده. رايح، انت رايح فين؟ بيبو كتب راح اسرقه. دخل دخل دخل. Los Bombinitos. راح ابقى هنا. لا يا صديقي، Los Bombinitos. والله ما راح تضربني، ضربني راح اخرج من بيسك. تحدي جميل يا صديقي. اوكي، لديك عصا، مو لديك شيء جيد. اوكي، يضرب، ما راح تضربني، من المتوقع ده لاني احسن منك. وينك؟ خرج خرج، ملل مني. Trippi troppi. اوكي اوكي اوكي. Gangster Futera. يا أصدقاء، نقف ببيتنا. كم بدنا؟ مليون جبناها. الحين دا تولميو. Boneca Ambalabu. بونيكا، وبدنا الحين برجر من عندك. عندك بيتزا. حتى برجر. حسنا. Berber Patapim. المسيح أقتلك، فهذا للمتابعين. بعدي عن بيتي. بعد بعد بعد، جا واحد. اوكي، واحدة عندها اشياء جيدة. اوكي اوكي، ادخل ادخل، ويبوت الثاني بسرعة. طلعنا البيس للتالي، والحين بدي اسرق شي يجعلنا نتساعد. اوكي، ماذا بدي؟ هذا بدي، هذا Los بدي. Bombinitos. شو جا؟ اوكي، ده الحقيقة سيكرت، لكن سيء قليلا. اسرق ده راح يساعدني. دربومبينيتوس دربومبينيتوس دربومبينيتوس، جمع اموال جمع اموال. ونا راح نذهب نشوف داك السيكرت. ده داتابيس مفتوحة. لا، اوكي، طلعنا ده وراح نوصل. ابتعدي ابتعدي، شو تستعبي نفسك؟ اوكي، ننتظر ياتي اشياء نادرة في هذا الحدث. شو تفعلي انتي؟ هذا مو خاص بك. لا لا، راح اخليها. اوكي، شو ذا الذي يحدث؟ شو هذا اللاج؟ يا لاج ابتعد. اوكي، موجود هنا فكرة وقفنا مساج، وهناك ايضا هذا عندي بيتين، هذا اللي عندي بيت الديجيتالي. بدي ذاك الديجيتالي. بسرعة بسرعة، بدي فقط أدخل. أوكي، دخل دخل يس، دخل. Ballerino Black Hole Go. Yeti Klaus. أوكي، هذه خاصة بك. شو اسمه؟ بلاك هوت جوت. أوكي، جيدة. Tralalita tralala. أو ماي جاد، شو اللي أتى؟ Ballerino Lololo. باليرينو لولو، ابتعد ابتعد، والله أخرج. Tralalita tralala. شو ذا؟ راح أبقى هنا. جاء شيء واضح إنه راح يجي شيء سيء، ما يكتب شو راح أبعد منه. أوكي، ما راح تضربني. عندك سلاب سيئة يا صديقي. أخرج. لا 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 فكر لا فكر. راح اغلق هذا الباب. هذه Black hole goat. كثير. Lucky block. Lucky block. Okay يا اصدقاء، اذا ضعوا like واشتراك، اذ لم تضعوا فانتم حقرتموني وما تستحق اني افعل فيديوهات. يا اصدقاء، لا ما فعلت، لكن Black hole goat. راح أتركه وأعود لكم يا أصدقاء لكي تصدقوني. Okay، لكي تصدقوني راح تبقى معي حتى تشوفوا. هنا لا، Los Bombinitos، لا حرام والله. La vacca Saturno Saturnita. اسبون، لا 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 لا، vaca هناك لدي أمر. نعم نعم نعم، أخذها بسرعة بسرعة بسرعة. La vacca إنها Saturno La vaca. Saturnita. بسرعة بسرعة بسرعة. La vacca Saturno, la vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. راح اخذها. لا لا تدعمني يا صديقي، ما عليك، هذا أنا أصدقاء. Lo Storkus. راح اختبئ هنا. تضربني؟ Boneca Ambalabu. لا، Okay، ما زال اشياء يا اصدقاء. اذا بدكم تخرجوا من الفيديو فهذا رايكم، لكن راح اعطي رمز الحساب في اخر فيديو، راح اقوله. Tete Saur. تيتي ما احب به شيء. 42 ثانية يا أصدقاء. اختبئ في la vaca. الشيء من هذا هنا، هذا البقرة. Struzzo Turbo 3000. Treno Struzzo من الأحسن لأن Treno Struzzo Turbo 3000. حينما أود أصل راح أقدر أبتدأ فيها وما أصل، فهمتوا؟ أنا راح أختبئ هنا، ما تشوفني please، لا تشوفني please، لا حرام عليك، بدي فقط ده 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 ده. Lo Stortus. Los Tortos، Los Tortos، Los Tortos، Los Tortos معي، Los Tortos معي، Los Tortos. Ballerina Cappuccina. مالك يا أليكس، لكن ما راح أخرج حتى أسرق لكم secret أو أجيب لكم secret. شو عندك أنت فوق؟ ولا شيء. ذاك la vaca هناك، شوف، لا مو موجود. راح أساعدك، خذي هذه المساعدة. لا Okay، نشوف ذاك كم تبقي له من ثانية. أظن ذاك 4 ثواني أو 5. بسرعة. 4 ثواني يا أصدقاء، ولكن ال glitch يمسكني. Okay هكذا، وال glitch راح يذهب. شوفوا راح أعمل respawn لكي يذهب ذا ال glitch السيء. Okay ذهب. هذا جيد لمحاولتنا نجيب ده 44، ده 15. Okay، لكن هذا أظن أني راح أسرق من هذا. رأيي بدي أسرق من ده والله. فعلت rebirth بسرعة، نشوف شو خاصنا في rebirth. جبت أموال، بدنا توليميو وتشمبانزيني. شوف يفعل ده، يحطه في ده la machine السيئة. ما Ballerina Cappuccina. ما راح أخليك، ما راح أخليك. ده وايد وايد. La vacca Saturno فتح Saturnita. Space. Guerriero digitale. الديجيتالي، الديجيتالي، بسرعة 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 La vacca بسرعة. Saturno Saturnita. ده الديجيتالي. ده بليانتو، ده في بيسي. باي الديجيتالي، ما راح تاخذ. غبي الديجيتالي يا أصدقاء، الديجيتالي ده. وراح نخرج. لا بدي اخرج، مو واحد بس. okay اصدقاء، جبت لكم دي جي ترولي ولعبت لكم في Blox Fruits. okay، سرقت secret. ليش ما توضعوا like، اشتركوا، فهذا راح يفيد. okay، لعبت لكم ذا الاشياء ال glitch هنا. لا، okay، راح نعود بعد ما يذهب ذا ال glitch. وهنا يكون انتهى الفيديو، اتمنى ان يعجبكم. ما راح تضغطوا ذاك الاشتراك فقط وما راح يدير لكم شيء، please حطوه، وده راح يكون ال mot de passe، ما راح تخافوا. اذهب الى ال comment وراح تجد ال mot de passe، اذا ما وجدته اخبرني وراح اساعدك. okay، bye اصدقاء، ال mot de passe لهذا الحساب في الاسفل، ال password في الكومنتات، بسرعة تسارعوا. انصحك اذا وجدت ال mot de passe بدله لكي لا يدخل لك له احد. okay، هذه نصيحتي. اول شي اخبر ذاك محمد في ذا الفيديو، ما تدخل لي، ما تاخذ ال mot de passe يا محمد. اذا وجدتك اخذ هذا ال compte يا محمد، هذا مو لك. okay يا محمد، يلا خذوا تسارعوا، هذا هو خاص بكم، بسرعة بسرعة يا متابعين. bye.